سلام. تعمل هنا؟ وش بيا؟ ها؟ انت مش مخلقتك الشتاء والبرد هذا؟ شوي برك. شوية برك، هذا شوية برك. وقول لي انت خي تقرا ولا بطال؟ نقرا. اش تقرا؟ في السابع. السابع. ما علاش تقرا؟ علاش تخدم تو كي انت تقرا؟ علاش تخدم؟ باش نعاون ماما وبابا. مش خالطين هما؟ ها؟ مش خالطين؟ ها؟ قداش فيها هذه؟ 500. وقادين يشتري من عندك؟ ها؟ قادين يشتري؟ قداش بعت من واحدة تو من الصباح؟ 8. والله يا راجل 8 في القداش؟ في ال 500 قلت لي ولا 400؟ ها؟ 500. وبراد يخلصوك ولا يبدا يقول لك نقصن؟ يقولوا نقصن، مرات ما يقولوا. وفما شكون يخلصك باكثر؟ فاهم. هاي فاهم. في بالك اللي انت راجل وراجل عظيم ياسر، خاطر غيرك يلعب بالبلاي ستيشن ويتفرج في التلفزة وما ياكلش الجلبانه وما ياكلش الخضرة وما يعينوش. كمل هكا بابا، راجل انت، يعطيك الصحة وراي تونس باهي. تجي نهار وتكون تنجح في قرايتك وتو ما تخدمش الخدمة هذه. OK.